إذا مر يوم ولم أتذكر به أن أقول صباحك سكر، ورحت أخط كطفل صغير كلاما غريبا على وجه دفتر. فلا تضجري من ذهولي وصمتي، ولا تحسبي أن شيئا تغير، فحين أنا لا أقول أحب فمعناه أني أحبك أكثر. إذا جئتني ذات يوم بثوب كعشب البحيرات أخضر أخضر، وشعرك ملقا على كتفيك كبحر كأبعاد ليل مبعثر، ورحت أعب دخاني بعمق وأرشف حبر دواتي وأسكر، فلا تنعتيني بموت الشعور، ولا تحسبي أن قلبي تحجر، فبالوهم أزرع شعرك دفلا وقمحا ولوزا وغابات زعتر. إذا ما جلست طويلا أمامي كمملكة من عبير ومرمر، وأغمضت عن طيباتك عيني وأهملت شكوى القميص المعطر، فلا تحسبي أنني لا أراك، فبعض المواضيع بالذهن يبصر، ففي الظل يغدو لعطرك صوت وتصبح أبعاد عينيك أكبر. أحبك فوق المحبة، لكن دعيني أراك كما أتصور.